بسم الله الرحمن الرحيم. إلى كل من يريد مشروع مربح من زراعة التين الشوكي، ازرع واعمل باهتمام، أشجارك تثمر بعد عام. تشاهد أمامك بشاير إنتاج تين شوكي من كتوف تم زراعتها في أرض صحراء قبل عام. الكتف يتكون من عدد من ألواح التين الشوكي، أما زراعة اللوح الذي هو جزء من الكتف يعطي بشاير الإنتاج في نهاية العام الثاني إذا تم العناية به، مثل العناية التي سوف نعرفها من تجربة زراعة اللوح بالجزء الثاني من الفيديو. العناية بالزراعة والري والتسميد حتى تتكون جذور جيدة. في الجزء التالي سوف نعرف معلومات عن العناية بالزراعة من أخي رامي، وننتقل الآن للشرح مع أخي رامي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنتكلم النهاردة بخصوص حاجة مهمة جدا، هي طريقة خدمة التين الشوكي. زي ما حضراتكم شايفين كده، ده كف في كام ورقة؟ في 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 كف، وفي حاجات كمان بتفتح. هل ده يعود لإيه؟ يعود لطريقة الخدمة الصحيحة. فأول زراعة التين الشوكي مع برنامج الري المستمر وبرنامج الخدمة اللي هو زيادة الأزوت، النترات، اليوريا والكلام ده كله، بتكون الشجرة بتطلع ورق، أكتريت حاجة ورق. والمهم جدا يعني دي بسم الله ما شاء الله، دي السنة دي مع الشكل ده بقت شجرة محترمة في خلال سنة بسبب برنامج الخدمة. فالناس اللي بتزرع التين ما تستناش منه في اول سنة تاخد منه انتاج واستني سنة والكلام ده. لا، اعمل شجرة، رب الشجرات. لو عندك ملوحة عالية، عندك المكان المياه بتاعتك كلها بار والكلام ده، الظروف التربة صعبة، بيستحملوا طبعا كل الظروف. بس الفكرة كلها ان انا اتعامل مع الشجرة لما تبقى قوية بتتعامل مع اصعب الظروف. فاحنا بنتكلم النهاردة بخصوص الموضوع ده مهم جدا، ان الناس تشتغل في اول سنة على حجم الشجرة في التين الشوكي، متستناش منه انتاج. لو استنت منه انتاج ممكن الورق ده كله يبقى كوازين، والكف يفضل كف، يعدي سنة كاملة وكف زي ما هو. تخيل يعني الورق اللي طالع ده كله اللي انتوا شايفينه في الفيديو ده ممكن يكون كف زي ما هو، بسبب ان الخدمة برنامج اتغير فاصبح كله بنفس الطريقة، يطلع كله كفوف. طب ايه اللي طلع الكوازين؟ انما برنامج الري بتاعي مبقاش منتظم، ممكن اصوم فترة طلع كوازين معايا. التصويم يبدأ من السنة الثالثة، التصويم الصح اللي هو من شهر 7 لحد شهر 12/1. يا بل كمان الخدمة اتأخرت معانا، بقينا نخدم من اول شهر 2 كمان. فاحنا لازم اهم حاجة برنامج التصويم عشان الانتاج. والسنتين الاولين احنا بنقول للناس تحمل زرع التين الشوكي عادي، يعني ممكن تزرع اي محاصيل الكلام ده كله، بحيث ان انت تستفاد من المكان الخالي من ارضك والكلام ده. فمية مش هتزعل التين. احنا بنزرع التين اول حاجة، بنزرع الشجرة نرويها رية، نقعد ساعتين، نرويها رية ساعتين، ونقعد حوالي 20 يوم 25 يوم بدون ري لحد ما نطمن ان بدأت تضرب جذور واشتغلت معانا. كده نتأكد ان التينة بتاعتنا ضربت جذور، تشتغل، تقبل اي مية، تقبل اي خدمة، تقبل اي محاصيل عليها، بحيث ان احنا ماشيين بنظام اشتغل عليه. فكل نصيحتنا للناس اللي بتشتغل وهتزرع التين وزرع التين معانا السنة دي، ما بتنتظرش خدمة، تنتظرش خدمة الانتاج. يعني لازم تنتظر ان احنا عايزين ورق زي ده كده، يعني المنظر ده يفرح، حاجة بسم الله ما شاء الله. فلما تلاقي حاجة زي دي كده اعرف ان انت ماشي صح وشغال صح، شغال صح الصح كمان، ان ارضك وخدمتك وريك منتظم جدا لما تلاقي منظر زي ده كده في مزرعتك.
بعد كده تقلب على الانتاج على طول، تصويم ونظام الخدمة. الفيديو ده بخصوص طريقة خدمة التين وريه في أول زراعته عشان نوصل للمستوى ده كف. يعني احنا لو زارعين كتف وطلع بالمنظر ده حاجة محترمة، شجرة بقت عمر 3 سنين 4 سنين. يا رب الناس تكون استفادت من الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. مرة أخرى أفكرك وأقول ازرع واعمل باهتمام، أشجارك تثمر بعد عام. عند زراعة التين الشوكي من كتوف تحمل عدد من الكفوف أو الألواح، وليس زراعة من الكفوف. وعمل العناية والري والتسميد والخدمة اللازمة والمضبوطة سوف تحصل على بشاير ثمار في نهاية العام الأول وإنتاج في نهاية العام الثاني. نرجو أن نكون استطعنا نعطيكم بعض المعلومات التي تساعدكم في زراعة التين الشوكي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.